زاد يعاني بعد 4 مباريات 4 خسائر متتالية، يفوز ب5 على ديبورتيفو، ولكن ديبورتيفو ليس مقياس. طبعا لا واليوم ايضا مهمه صعبه، يعني بغض النظر عن الظروف اللي يمر فيها ريال، لكن تشكيله ريال اليوم ليست سيئه، بالعكس وجود اسينسيو وفازكيز يعطي الفريق الحيويه والسرعه اللي كانت مفقوده يمكن في المباريات الاخيره، واكيد في عيون ريال مدريد هذه المباراه مباراه. العزيز خالد ياسين وضيوفه الكرام، مشاهدينا الكرام، متابعي قنوات بين سبورتس في كل مكان، اهلا بكم وسهلا وطلة جديدة من خلال كرة القدم الاسبانية، تواصل لمباريات عظيمة من اعظم من لعبوا ودعبوا كرة القدم على مر التاريخ. زيدان نوبه الجديد بستايله الجديد بنيمار الجديد. نعم، الاربعاء القادم ريال مدريد واللون البرتقالي الى اليسار. رونالدو ينطلق من البداية، النجم البرتغالي الكبير وعبء كبير جدا جدا، واول اهداف اللقاء. نعم اول اهداف اللقاء 45 دقيقة بعدما دقت ساعة الحقيقة. بداية وأي بداية، روعة وأي روعة، إصرار وأي إصرار، رغبة دائما في تحقيق الانتصار. نعم، هناك حالة من الانكسار، هناك حالة من السقوط المعنوي والفني، ليس كل سقوط نهاية، فسقوط المطر هو أفضل بداية، وهنا أفضل بداية. رونالدو مهارته مراوغته، عدى ومر وفات وعرضية ثم رأسية لينجح فاسكيز في إحراز أول أهداف اللقاء بعد 45 ثانية فقط. نعم، ليس كل سقوط. مارسيلو مش ممكن بنزيما باللاعب السريع سجل النهارده بضربة الرأس بشكل كويس قوي، والحقيقة رونالدو عملها له كويسة قوي. اللعيبة الكبار بتظهر وقت الشدة. شوف الضغط اللي عمله، وكتير بيفكروا في حالة بنزيما وحالة رونالدو بيصوب، ولكن إلى ضربة المرمى. تمركز كالعادة عظيم، واحد من أبرع اللاعبين في تاريخ كرة القدم، 5 مرات أحسن لاعب في العالم، أفضل. رونالدو بيختار الصعب قوي، مع ان كان ممكن 100% يتعور من الحاجات دي كلها. يا ولد يا جماله. مارسيلو عرضية. الله يا بابا، الملكي منصور من تاني يا بابا. هو ده الهدف الثاني اللي هم عايزينه، هو 9 أهداف ريال مدريد، هو الهدف اللي هيخلي زيدان يستريح، هو الهدف اللي بيبحث عنه من أجل مباراة الأربعاء القادم أمام باريس سان جيرمان، هو هدف من أجل الخطة بي. الخطة إيه؟ الآن سيتحول إلى الخطة بي، أو بعد شوية أو بعد الهدف الثالث. لكن شوف مارسيلو، شوف زيدان يرفع رصيده ل 13 هدف في مرمى سوسيداد، وال13 هدف هنا في، ولكن لسه بنزيما. فينك يا بنزيما؟ يعني يا جماله. لا اغسل اليمين الى فاسكيز صاحب الهدف الاول. فاسكيز، شوف رونالدو فتح له مساحه جميله، تعدي من جد. يا عيني يا رايق يا واد انت يا رايق. نعم، مهرجان. ليس كل سقوط نهاية، فسقوط المطر أجمل بداية. سقط الملكي في مباريات، في الأداء، في النتائج، ولكنه عاد قويا، عاد كبيرا في الوقت الذي يجب أن يكون فيه كبيرا. يا سلام، توني كروس يسجل الهدف الثالث. الله. فاسكيز ورونالدو وتوني كروس، انتشار ومثالية، كرة قدم جميلة وحقيقية، متعة ليست بلاي ستيشن. شوف البساطة والحركة من غير كرة عظيمة. مودريتش والركنية بعيد عن حارس المرمى. رونالدو يا عظيم. الله. هو بقيمته، هو بكفاءته، هو بعظمته، هو بتاريخه، هو بإنجازاته، هو بطولاته اللي مالية حياته، ويوم ورا يوم عمالة بتكتر، يوم ورا يوم عمالة بتكبر. 4-0 هدفين لرونالدو، 14 هدف لرونالدو في مرمى ريال سوسيداد، واحد من الأرقام القياسية التي يسجلها النجم الكبير. المفاجأة أن ال14 على ملعبه، غير مباراة سالزبورغ. ادي الضربة الركنية،
القائم لسه بقول لحضراتكم لا مانع من احراز هدف، واهلا وسهلا باحراز هدف. الخطه بي تعرضك للاهداف في مرماك. ادي ضربه الراس، القائم لابس الابيض كده جاهز، وهو نفس القائم بتاع الشوط الاول. ايه حكايته القائم؟ الشرها الى فاسكيز، عاملين نشاط جميل جدا، تحضير والتصويب. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. رونالدو كان على موعد مع الهاتريك رقم 43 ليه في الليجا. يا سلام على الجماعيه. شوف الجماعيه والايجابيه، او الجهاز الدوري التنافسي، او للعضلات، او لمرونه المفاصل نفسها. المطارده عنده انذار قبل كده، ياخد باله. يا ولد الكره عنده عشان ردة الفعل، فلازم يوطي عشان يشوفها. واحد اللاعبين يفتح رجليه، وضربة المرمى. لما اللعيبه بتقف في الحائط، اللاعب الاخير في الحائط بيفتح رجله عشان حارس المرمى يشوف الكوره من بين رجليه، فيعرف المنشأ بتاعها. اتلعبت ولكن عاليه على طول الى ضربه المرمى من ياراماندي مع بشكتاش. اشبيليه مع المان يونايتد، وشختار مع روما. تاني فرصة هدف أول. نعم هدف أول. البديل بوتيستا، 22 سنة. قلت لحضراتكم بنزل لاعبين صغار، عايز يسجل هدف لحفظ ماء الوجه، هدف معنويا ليعود بالفريق. وقلت لحضراتكم جهزوا نفسكم، وارد جدا هذا الفريق يسجل بهذا الشكل، بهذا الأسلوب، بهذه الطريقة. وادي جاريس بيل، الراجل جري منه، واقف غلط جدا جاريس بيل. يمكن واقف صح لكن ما رجعش، لازم يضم أكتر. وفاران على طول على بعد 4 خطوات. وأول أهداف ريال سوسيداد. بوتيستا البديل يشارك لثالث مرة هذا الموسم، ومحظوظ أن يسجل عندما يشارك. الحقيقة شخصية الفوز، الوينر بيرسوناليتي والوينر مينتاليتي. وبنزيول الهاتريك، سجل الهاتريك. لسه بقول لحضراتكم على عقلية الفوز، شخصية الفوز. نعم رونالدو، والهاتريك رقم 43 له تاريخيا في الليجا، يرفع رصيده إلى 43 هاتريك، يرفع رصيده للهدف رقم 11. يقدم نفسه بالصورة التي تليق بقيمة أفضل لاعب في العالم. نعم أوفسايد؟ لا، ما فيش أوفسايد في الليجا فقط. 43 بشكل عام في كل المسابقات. والثاني نعم هدف ثاني. ينجح ريال سوسيداد في استغلال حالة من الاسترخاء والثقة الأكثر من اللازم من مدافعي ريال مدريد، وينجح ياراماندي اللاعب الأسباني في تسجيل 6 أهدافه وثاني أهداف ريال سوسيداد. 5-2 نتيجة.